بنشتاق وخاف الفراق يطول تاليته علي عيني عالباب ترجى الأحباب يردون وين الله إلي يا الضايفين قبور حنا يا هلا مروا لي المخرب والمحن قلوله بعدك كل شي مهجوم اسمع حبك الأمي أنا الوادي أيام الوادي اللي يفرحون بحزن أخوي اسمع بالله إيش بيك يا ميا المقربي اللي بعيد إيش بيك يا المقربي اللي بعيد ردونا ويجي العيد رد ما قلنا ويجي آيات العلم ما عند أخوان ويا شذاب ويا أخوي هذه تعزية إمام ومقصرين بحق إمامنا لكن منذ وصول هنا والأخوة أنا بخدمتهم وصلى الله القبول له كذلك لا ننسى المرحوم أبو كامل رحمة الله عليه وكذلك الشهيد الشاب محسن رحمة الله عليه نقرأ هذه الأبيات ونسألكم الدعاء القصيدة اللهم يصبركم إن شاء الله كذلك لكل الأخوة إبراهيم الزيداوي والأخوة نقرأ هذه الأبيات ونسألكم الدعاء صدقنا صديق مولاك يا أخوي من ملترا يا ابو وقفة الحلوة يا ابو وقفة الحلوة تسوى العتاب
بوقفة الحلوة تسوى الاعتبار على موتك يا اخويا ينشق الثيار اخويا محسن كبرنا الحزن سوانا شيا انا كبرنا الحزين سوار شيا ابا وحصورتك ابا وحصورتك وتأملت عيوني اخويا صحبانك يا اخويا بعمر الورايا صحبانك I'm not sure if I should be a sucker or a fool.